قصيدة أمي. يلا. عمركم شفتوا واحدة إن رجليها تخطي مكان يوسع ويبان أجمل بكتير؟ واحدة أما بتصحى الكون يصحى ويطرح عصافير، متر وسبعين سنتي بيمشوا، متر وستين سنتي بيمشوا، يبهتوا أفراح على أي جراح، ظهرك مسنود بيها ومرتاح وعينيها الراحة من المشاوير. أهي دي أمي، ست الستات والراس والعين والنور في العيشة وأيامها. الصبر إن شاف أمي في شارع والله ده يركع قدامها. يا حبيبتي إزاي قلبك أطيب من كل اللي قابلته في عمري، وإزاي في حد يشوف شكلك ويبص في عينك يفهمها. أول ما لمحت الدنيا كانت بيكي وشفتها حلوة، أول ما فهمت إنها وحشة ومش زي زمان، كنت بشوفك بلاقيكي أمان وبحس بدفى وبشيء طيب، فقوليلي الحب لمين غيرك وإزاي أرتاح دونك؟ طيب البيت يعني أمي، يعني الخناقات على مج الشاي اللي أنا سبته وما دخلتوش تاني مكانه، يعني حلاوته، يعني هدوءه، يعني أمانه، يعني الشيء الحلو الباقي اللي أنا بصحى في كل الأيام وبكمل عمري وأعيش وأنجح وبعدي الصدمات علشان. أنا قاعد بلكونة في سهرة بحكي لها أنا كنت بحب في مين، عن تاني يوم وأنا بنكشها فتقول له اسكت يا بتاع ياسمين، عن دعوة صلاة ليا إني أعيش مبسوط وسعيد ويوفقني، عن حد أحكي له يصدقني ويشيلني سنين. هكتب عني من غيرك يستاهل أصلا حب وأيام حلوة وتفاصيل، من كان هيشيلني يوم العود يدبل ويميل، من حسنه يجيب حسنك يا جميل، هو هيحبني حتى وأنا شطان، والله أنا كسبان بوجودك وبدونك لو كسبان خسران. أمي الأحلام، أمي الأيام، أمي الفرحة اللي بدون أسباب والحب اللي ما يخلصش ألام، واحدة موجودة الدنيا تمام والعالم دافي وهادي بجد. أمي يعني الحاجة الحلوة اللي ما ينفعش اقارنها بحد، مطرح ما تكون بيكون البيت، مطرح صوتها طيبة وبركة، دم اللي في دمها وملامحي وصفاتنا الحلوة المشتركة. أنا عارف إن أنا مش صالح ومكركب وغريب الأطوار، شرباتي في كل مكان واحد، قط زريبة بدخل بالجزمة على السجاد، بعمل في اليوم ألف مصيبة، بسمع بالليل أحمد شيبة وبصحيكي على أنا خدت الضربة بجد، بس أنا والله بحبك حب أنا عمري في يوم ما اديته لحد وعجبني.